سالم بقى همسكه من قفاه وارجعه زي الكلب. طب ما تستهونش بيه، ده اكيد عامل عصابه هناك. ما انا حبيبتي مش هكون لوحدي، وهيكون معانا البوليس اللبناني هناك. جوزك ضابط شاطر. ها قوليلي، محتاجه ايه اجيبهولك من لبنان؟ محتاجه سلامتك. مساء الفل على فلة الفلات. اهلا برعبيه. ازيك يا جميل؟ احسن منك. خير؟ ايه اللي رماك علينا؟ ما انت عارفه الهوى ملوش دوا غيرك. اه صحيح، مبروك البضاعة بتاعتك واكلة السوق. الله، دي عرفت ازاي؟ انت شايف برضو تسألني سؤال زي ده؟ انت عارفني مفنطة السوق، عارفة ايه اللي رايح وايه اللي جاي. بنت حلال ومكشوف عنك الحجاب، وانا تحت امرك يا وردة، لو عايزة تشاركيني ما عنديش مانع. انت عارفني يا حبيبي، انا زي الفريق ما حب الشريك. يا بنت انا عايزك تكسبني، عايز اساعدك بدل الجدع الخايب اللي انت اتجوزتيه ده. ولما اسيب الجدع الخايب اللي انا متجوزاه ده، اتجوز مين بقى يا ابن الخايبه؟ حلوه بنتك، انا حبيبتي قدامك اهو ومالو هدومك. بأمارة ايه يا عينيا؟ بأمارة الميت اللي صحي. ايه الهلفطة اللي انت بتتكلم فيها دي؟ ميت ايه وصحي ايه؟ عيبة وردة، انتي طول عمرك بتفهميها وهي طايرة. انا مش شايفة حاجة طايرة قدامي عشان افهمها يا برع. ما هي طارت، طارت يا وردة، وعششت على شجر الارض في بيروت لبنان. تحب افسر اكتر من كده؟ ملوش لزوم يا برع. مين بقى اللي قالك يا وردة؟ محدش قال لي، شفت بعناية. هو انت كده دايما يا برعي؟ مفيش حاجة تخفى عليك ابدا؟ شفت بقى؟ اديك قلت المفيد. يعني انت كده بقى مسكتني من ايدي اللي بتوجعني. سلامة ايدك يا وردة، انا بخاف عليكي، انا عايز اكسبك، انا عاوز اجيب لك محل بدل محل العلاوي اللي انت فاتحاه ده، اجيب لك احسن محلات في البلد. قدها وقدود يا برع، انا عارفه. طب قلت ايه يا جميل؟ لا انت تسيبني بقى افكر شويه.